السلام عليكم حبيباتي ومرحبا بكم فيديو جديد ووصفة جديدة على قناتي. وصفة اليوم وصفة سهلة بسيطة اقتصادية صحية وما كتاخدش منا بزاف ديال الوقت. الا كنتي اول مرة كتشوف القناة ديالي ما تنساش تفعل الجرس وتابونا باش يوصلك دائما الجديد. وصفة اليوم وصفة شميشة لا تارت سوليي سالي. كنا شفنا شميشه افيك دي شوكولا. دابا غادا نشوفوها ان شاء الله مالحه. نبداو على بركه الله ونتعرفوا على مقادير السولي ديالنا. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو لي زيبينار الكونتيتي اللي بغيتو. انا هاد الكونتيتي كافيه لان ما غاداش نعمرها بزاف، ما تكونش بزاف عامره، مي تكون منسمه بلي زيبينار. الفرomاج الدهن فرomاج ناتور جبن طبيعي للدهن. غادي نحتاجو لي زيشالوط وحده مقطعه صغيره بطبيعه الحال. غادي نحتاجو القزبر ومعدنوس مقطع صغير، الكوريوند وبيرسيل سا ديبون الشوا اللي بغيتو. اون غروند كويير دويل فيجيتال، معلقه كبيره ديال الزيت النباتيه. غادي نحتاجو الكركم، الخرقوم، كركمه، بابريكا دو فلفل احمر، جانجومبر سكينجبير، الملح، وبطبيعه الحال ما كنستعملش بزاف ديال البزار بوافغ حيت انا ما كنبغيش يكون عندي بزاف، ما كنبغيش نتنسم بزاف البوافغ. وغنحتاجو بطبيعه الحال جوج ديال لي بات فيتي العجين المورق، جوج غادي نحتاجوها. نبداو على بركه الله لا طارت سولي. غادي نبدا بلي زيشالوت، هما الاولين. غادي نشحرهم شويه مع الزيت. Je fais revenir un petit peu avec la grande cuillère d'huile. Voilà. يتشحروا ليا، من بعد نضيف لي زيبينار والقزر معدنوس ولي زيبيس. الفرomاج غيكون ابري من بعد. نبداو على بركه الله. غنحط لي زيشالوط ديالي يهبطوا شويه. من بعد ما لي زيبينار ديالي هبطوا شويه غادا نضيف لي زيشالوط. سمحوا لي هبطات شويه. غادا نضيف لي زيبينار ديالي هاد لا كونتيتي هادي وغنخليها حتى هي تهبط. ما تبقاش هكذا كونجلي حيت هادو كونجلي. اللي بغى يستعمل لي زيبينار فري السبانخ اللي كيكونوا طريين ما كاين حتى شي مشكل. حنا غير باش نختصروا الوقت وكنلقاوهم هادو ديما، ماشي بحال لي فري اللي خصنا نبقاو نسناوهم ونسناو الوقت ديالهم. فوالا بنات، الزيبينار ديالي ها هما هبطوا. غادا نضيف ليهم القزبر ومعدنوس، جاجوت لي بيرسيل كوريون و لي زيبيس العطريه ديالي نضيفها كامله على حسب الذوق طبيعه الحال. الملحه و سورتو الملح سي فوتر غو لو سيل. فوالا نخلط كلشي، ما ياخذش بزاف لان لي زيبينار ديجا غادي يطيبوا في الفران جوست باش يهبطوا، يعني غيطيبوا غادي يتبقى تابعاهم الحراره تاع الفران. غير نسمهم، واللي ما كيبغيش ينسم لي زيبينار بلي زيبيس يخليهم ناتور غير يهبطهم بالزيت ولا بالبيغ، ما كاين حتى شي مشكل. وديك الساعه يديرهم في الفويتي. فوالا غادي نخليوهم ما كاملاش دقيقه فوق النار، 1 مينوت ابوبري، وندوزو للبريباراسيون ديال لا طارت سولي ديالنا. سمحوا لي يا بنات ولكن نسيت ما قلتش لكم، غادا نضيف ما كيبانش لكم فوالا مع الشعه السيترون كونفي الحامض مصير قطعته صغير بزاف. غادي نضيفو حتى هو لان هو اللي كيبنن لي زيبينار، كيعطيوهم واحد لو زوين. حتى هو غنضيفو فوالا باش غادي يتنسم به مزيان وغيكون داك لاسيديتي ديالو غتكون زوينه. سيترون كونفي كنستعملو بزاف في الطياب ديالي، يعني غادي تشوتوا لي وتشوفوه بزاف. فوالا برك علينا. غنطفيو عليها دابايا وندوزو للتحضير لا طارت سولي. باغ كونطخ الخليط خصو يبرد، ما خصكمش تحطوها سخونه سينو لا بات فيتي ديالكم غادا تعجل لكم. الوغ خليوها تبرد شويه ونحطوها فوق لا بات فيتي. رجعت لكم حبيباتي باش غنبداو التعمار ديال لا طارت سولي ديالنا. فوالا
غادي ناخذ لا بات فيتي، غادي نحلوها بشويه، بطبيعه الحال تكون بارده مزيان، ماشي كونجي ولكن بارده مزيان باش ما تمحلناش في الديمولاج ديالها. فوالا غادي ناخذ لي زيبينار ديالي نو ماشي لي زيبينار، غادي ناخذ الفرomاج هو الاول، غادي نديروه، غادي نيطاليوه بحال هكذا، بهذه الطريقه. هو الاول نديروه على لاباط فيتي ديالنا كلها، جميع الجوانب، ما نخليو حتى شي جانب، ما نخليو حتى شي بلاصه، زعما كلها عليها كامله. بهذا الشكل هذا تاخذ الفرomاج، نحاولوا نديروه في الجناب كلهم باش المذاق يكون في الجناب كلهم، ماشي غير في بلاصه وبلاصه لا، ما غاداش تبنيها فاش كتكونوا كتاكلوها، ما غاديش تبنوها عفوا، بالعكس ما غاداش تجي مزيانه. كيف ما كتشوفوا انا درت الفرomاج على لاباط فيتي ديالي كامله. دابا غادا نديرو لي زيبينار ديالنا، نحاولوا نيطاليوهم نسرحوهم بشكل متساوي بلا ما نقيسوا الفرomاج ديالنا، ما نخليوش طبقه سميكه، بالعكس تكون فين ما تكونش ابيس. ونكملوا على هذا الشكل هذا. كاين اللي كيبغي يفضل يدير فيه الزيتون مقطع، ولكن ما فاش كتقطعو كتجي شويه الذوق اذواق. اللي بغى يدير الزيتون يديرو ماشي مشكله، مي انا كنفضل نخليها بحال هكذا بهذا الشكل هذا. كيجي المذاق ديال لي زيبينار، وليداتنا كيعجبهم هاد الشميشه هذه الطاط سويه، وليداتنا كيعجبوهم وبطريقه فنيه كياكلوا لي زيبينار. وحتى الكبار اللي عندهم مشكله تاع لي زيبينار يكفي بانكم ما تقولوش لي زيبينار وتخليهم يذوقوها وتشوفوا الاراء ديالهم. كاين اللي غادي تعجبو، كاين اللي غادي يعرف لي زيبينار، كاين اللي ما غاديش يعرفوا وغادي ياكلوا. وبهذا كتكونوا ضربتوا عصفورين بحجر واحد، كلاو لي زيبينار وشكركم نتومايا. فوالا نحاول نكمل هكذايا، يعني ما تكونش بلاصه عامره بزاف وبلاصه خاويه، نحاول جميع البلايص كلهم يكونوا فيهم لي زيبينار هكذا على هذا الشكل. ونجيب لا دوزيام بات فيتي ديالي نوضعها فوق منها. ولكن قبل من هذا واحد لانغريديون اللي ما قلتوش لكم هو لو فرomاج غابي. اللي بغى يدير الفرomاج غابي يديرو، اللي ما بغاش فرomاج غابي يدير الفرomاج ساندويتش يقطعوه بشرائط هكذا. مي انا كنفضل الفرomاج غابي لان حتى فاش كتقطعيه ما كيكونش داك المشكل ديال الشرائط اللي كيخرجوا لك من الجناب فاش كطيب. الوغ هكذا نديرو الفرomاج فيها كامله باش كتجينا كيتنسم لنا الجبن الدهن. الفرomاج اتارتيني مع الفرomاج غابي كيكون واحد المذاق زوين مع لي زيبينار، كيكون مذاق لذيذ. غادي ما تحلوهاش نساوها معليش. فوالا ونديرو في الجوانب حتى نتيا غنديروك حشومه تبقى لعبه حنا وياك. فوالا بهذا الشكل هذا، فوالا بهذا الشكل حاولنا نديروها في جميع المناطق هكذا. نجيبو دابا لا دوزيام بات فيتي ونحطوها عليها. لا بات فيتي الثانيه ها هي جبتها. الو غادا نحطها بطريقه متساويه بطبيعه الحال باش ما تخرجش ليا من الجناب. نوضعوا وحده على وحده وبشويه بيسكو ما حيدناش هاد البابي، يعني عندنا اونكور لو طون باش نقادوها نريغليو القنت على القنت باش تكون اكزاكتومون لي دو سيركل يكونوا متساويين. فوالا ومن بعد نحيدو هاد الفوي هادي اللي كتكون بابي كويسون اللي كيكون نحيدوه ونشرعوا في عمليه التقطيع. الديزاين ديالها نديروه ليها الان، واخا هادو معليش
كيف ما اخر مره وريتكم في الشميشه الاولى كيفاش كنقطعها لا ميم شوز. كنجيب هاد الطبسيل هذا، انا كنفضل هذا. الا عندكم كيسان كبار ديروهم، عندكم غير جبانه اون بول تقدروا ديروها، يعني ماشي بالضروره نفس الشيء. واللي عنده هاد الشكل هذا غادي يساعدوا لهم فيهم هاد الحويشات، بحال كيحدوا لكم ليسباس ديال كل اسبوع. فوالا نحطوه في الوسط بهذا الشكل هذا، ونبداو نقطعوا بهذا الشكل هذا. فضلت هاد المره نستعمل هذه مسكينه كنجبدوها غير من رمضان. في هذا الشكل فيها هذا التشكيل هذا، يعني كاين بزاف التشكيلات هادو. كنعطيو داك الشكل في الجنب ديال هاد الشرائط كيكونوا زوينين. نقطعو بهذا الشكل. فوالا نكملو بهذه الطريقه هذه باش يكونوا كلهم متساويين، ونرجعوا لكم باش نشوفوا التتمه. كملنا حبيباتي التقطاع ديال لاطاط سولاي ديالنا. دابا غادي نبداو نلويو فيها. وبطبيعه الحال من الاحسن الا كان عندكم ان كوطو اللي يعاونكم باش تهزوا من التحت، غير باش ما يخرجش لكم لي زيبينار بزاف من الجناب. فوالا بهذا الشكل هذا. وغادي نلويو ونحطو نفس الطريقه بالنسبه للشريط الثاني الثالث الرابع، لا ميم شوز حتى نكملوها كامله هكذا. اللي كيبغي يلويها دو فوا يلويها، اللي كيبغي يلويها اون سول فوا يلويها اون سول فوا، على حسب الذوق. باش تلويوها حتى 3 مرات وزاريفي ما كاين حتى شي مشكل. الحاجه اللي غنأكد عليها هي الا لاباط فويتي حسيتوا بها بانها ترخات لكم طلقات وليتو كتهزوها وكتلقاوها مرخيه بزاف، ما تردوش، ديروها في الفريغو. كوم سا لاباط كتبقى شاده في راسها. يعني وكاو لاباط فويتي كتولي هكذا سوبل تري سوبل، سي ميو ديروها في الفريغو احسن حاجه. باش فاش تبغيو ديروا لي هاد لا مانيبيولاسيون ما كتكونش عندكم كومبليكي. فوالا غادي نكملوا هاد لي غايون سولاي ديالنا ونرجع لكم ان شاء الله. ولا حبيباتي رجعت لكم من بعد ما كملت الطي ديال الشميشه ديالي. عاود طويتها طويه ثانيه نشتو، وضغطت في الجوانب ديالها باش ما يخرجش لي هذا الحشو هذا. دابا صيبت البيض مع الحليب. ضربت بيضه مع معلقه ديال الحليب. ما كنبغيش الريحه ديال البيض تكون بزاف، ما كنبغيش نتبننها. غادي ندهن لا طاقط ديالي بهذا الشكل هذا. انسيستيو على جميع الجوانب لانها كتنفخ. الوغ البلايص اللي كيكونوا ما مدهونينش كيبانوا تو دو سويت. اللي كيبغي يزيد شويه ديال الكاكاو، ما غاداش نقول القهوه سريعه الذوبان، مي الكاكاو اللي كيبغي، لان الكاكاو حتى هو كيعطي واحد المنظر جميل احسن من ما كيكونش اغريسيف بحال الكافي. لا سي ميو الكاكاو، سي ميو كيعطي داك اللون المحمر اللي بغيتي. ما درتوش يعني اكتفيت غير بالبيض بوحدو. واللي كيبغي بطبيعه الحال الدهن راه كل واحد وكيعرف واش كيدهن. كاين اللي كيدهن غير بصفار البيض فقط لا غير. انا كنفضل ندير بيضه كامله، ما كاينلاش نضيعها. انا بيضه كامله ندهنها بهذا الشكل. نانسيستي على جميع هاد الكوان هادو. نتمنى هاد الوصفه هادي تناسي حسن ديالكم. بالنسبه لهاد الطبق كيكون كيتقدم كمقبل او حتى وقت الغوتي. كيمكننا نقدموه لي زونطري avec salade aussi, ou pour les buffets aussi pourquoi pas. surtout كيكون فاسيل باش الواحد ياخذ لابار ديالو، ما كتكونش كومبليكي، وحتى المنظر ديالها كيكون يا سلام. نكمل الدهن ديالي ديال لاطارت ديالي بهذا الشكل. غندخلها للفرن ان شاء الله درجه الحراره 180. بطبيعه الحال غير من التحت، انا ديما عز عليا نطيب غير من التحت
كنخليها كطيب على خاطرها وكتنفخ على خاطرها. درجة الحرارة 180. المدة ما غتراوحش بين 25 دقيقة 30 دقيقة على حسب طول الفران. وان شاء الله نتلاقاو في طبق التقديم. حبيباتي، الشميشه ديالنا صارت جاهزه كما كتشوفوا. خرجناها من الفران. يا سلام، المنظر ديالها والريحه ديالها ديال الفرomاج ولي زيبينار بالتتبيله ديالهم. يا سلام، نتمنى من الله تجربوها وتنالوا احسان ديالكم وتقولوا لي كيف جاتكم في الكومونتير. وعلاش لا ترافقوها بصور، صافي ترو بليزير. ميرسي بزاف لي في، شكرا بزاف، بارك الله فيكم، الله يخطيكم على لي كومونتير اللي كتخليو ليا، التعاليق، صافي ترو بليزير، بارك الله فيكم وشكرا شكرا بزاف. الا كنتو بغيتوني ندير لكم شي تطبيق لاي وصفه قولوها ليا ونديرها لكم افيك ان غران بليزير. الله يخطيكم عليا، ميرسي بوكو للدعم ديالكم. وكيف ما العاده نتلاقاو في وصفه قادمه ان شاء الله. كنبغيكم، كنحماق عليكم، ا تري بيانتو.